هذا اللي معك انت وياه ولك؟ شو تهريب وما تهريب سيدي؟ لك عنك عنك، ولا هم لا، انت ما بدك تبطل تدحش مناخيرك وشواربك بشغلات بتخصك وما بتخصك. ليش قاعد تحكي معي هيك ولك؟ انزل انقبر لشوف. هم لا، شايفوا لهالجبل الاخضر الحلو اللي ورانا؟ يا حزرك يا حزرك، شوفوا ورا. والله بيه البحر الازرق. والبحر الازرق باخره شوفها قبرص والحشا. اذا ما بتحل انت وجماعتك عن لخلي الرفيق ابو شوقي يوصل عواك وعواها على قبرص. منيح هاي؟ اها اها حضرتك بتعرفه للرفيق ابو شوقي؟ اسمعوا له، شوفوا له، قال بعرفه، العمى طابخين كل شي سوا وعجنين كل شي سوا، يعني بدك تقول اعز من اخوه الرفيق ابو شوقي ولا؟ يا هم لالي يا هم لالي، مشان هيك قويان عصك. والله بتعرف خريوش اللي بيقول عصو يا عصو عصو يا عصو من ورا ابو شوقي والله لرصه؟ لا والله ما سمعها. والله على قلبي هسه بتسمع، والله لا يوصل عواك انت والرفيق ابو شوقي لقبرص. انزل انقبر بلك، انزل.